نقدروا نفوزوا عليهم. Même هما البارح كي عدلنا لهم النتيجة في الدقائق الاخيرة زعفوا. كانوا déçus، نعم، خرجوا، كانوا حابين يربحوا الجزائر. حابين يربحوا الجزائر. انت كل ما يلعبوا ضدنا علينا ما يفوزوش علينا. صح، ونحن ما فزناش عليهم ثاني. على بالي في les deux matchs الاخرانيين هذوك تاع. Un deux deux، هذه المرة deux. Donc رضوان، اللاعبين اليوم بقات لهم فرصه. نقدر نقول لك ضد موريتانيا صح راح تكون مقابله، نقول احنا كما رانا نهضروا كاع المقابلات صعبه، مقابلات واحدة ما تشبه المقابلة الاخرى، mais كاينه حاجه، ولا ما ربحناش ضد موريتانيا. ضد موريتانيا نحبسوا البالون في الجزائر. أوه. Avec tous mes respects للمنتخب الموريتاني، لا خلاص، ولا ما ربحتش ضد المنتخب. نقولوا ما كاش فرق ضعيفة في بصح ما كان، بصح لا اسمح لي، كاين différence. Donc تقول لي قلت احنا البارح شفنا البارح بوركينا فاسو. لا، شفنا انغولا مع الموريتانيا يلعبوا مليح، يخرجوا بالون، بصح ماشي بالمستوى اللي يقدر يربحنا.